يا صباح الخير، يا صباح النور، يا صباح الفل والياسمين. واش راكم خياتي؟ توحشتوني والله يا البنات، غير توحشتكم ودايما في بالي. من قبل ما نبداو la vidéo كيما العادة نبداو نهارنا بالصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى. على بالكم يا البنات كي نريح في هذا المكان اقسم بالله غير تجو كامل في بالي، ونبدا ندعي المشتركات العزاز اللي يحبوني ودايما يتمنوا لي الخير. اكيد واحد يتمنى لواحد الخير، دايما نقولوا ولكم بالمثل. ربي ان شاء الله يفتح عليكم ويرزقكم ويعطيكم ما في قلبكم يا رب العالمين. اجمل وقت يا البنات هو وقت الفجر، واحد النسمة، واحد الهدوء، تحسي روحك عايشة في جنة. أنا من ذاك نخرج هكذا هذا الوقت نقول له للزوج تاعي هذه هي الجنة. وكما يقولوا الجنة تاع الأرض من ذاك تشوفيها حاجة بسيطة، احنا نشوفوها، كاين ناس يشوفوها حاجة عادية، mais واحد الإحساس يا البنات تحسي صح روحك راكي في الجنة، تحسي روحك ما تتمني حتى حاجة واحدة أخرى غير هذاك، غير هذيك اللقطة، هذاك الهدوء، هذيك راحة البال اللي تكوني عايشتها في هذيك الدقيقة، تحسيها صح جنة وراكي عايشة في جنة. الحمد لله والشكر لله على نعمة الأمان، على نعمة الصحة، على كل نعمة أعطاها لنا ربي سبحانه. شوفوا من ذاك الإنسان ما يكونش قانوع، تخصو حاجة يزعف ويتقلق ويقول على هذيك الحاجة خصتني، mais لو كان نشوفوا النعم بزاف اللي راهم عندنا ننساو النقص هذاك الصغير اللي ما عندناش في حياتنا. المهم هنا البنات الوقت اكيد اصلا شوفوا حبيت بين قوسين نمد، والله يا البنات راني نتبع واحد القناة نتمنى تروحوا كامل ليها. شوفوا ما نعرفها ما تعرفني يا البنات حقيقة، ما نكذبش عليكم، واسمها ام هيثم في الريف. انا نحب الروتينات من ذاك ونحب القنوات نشوفهم، mais هذيك تاع الشغل ودايما حكي ودايما تشتكي ودايما نفس الهضرة، يعني انا الروتينات تاعي نشوفهم دايما نفس الهضرة ما نكذبش عليكم. هي عندها واحد ال message تحب تلحقه لكم، واحد الرسالة، واحد المغزى من القناة تاعها. والله يا البنات نفسيتكم تريح. واش نحكي لكم، بسم الله ما شاء الله عليها، الكلام تاعها يريح القلب، تفكركم في دنيتكم وفي اخرتكم، كما يقولوا بصفة عامة. والله غير تمد لكم واحد ال courage باش تقراو القرآن. أنا الحمد لله نقرا ونختم، يعني ما نخليش حتى لرمضان، بين رمضان ورمضان نحاول نختم زوج ختمات ثلاثة، باش في رمضان ان شاء الله نزيد نختم زوج ختمات واش كتب لي ربي سبحانه. mais هي تمد لك واحد l'envie، واحد الاحساس تخليك تروحي تزيدي تقراي، تخليك هذيك الحاجة ما كنتيش ديريها تعاودي ديريها. مثلا انا البنات عندي عوام كنت نصلي الاثنين والخميس حبستهم، ما نكذبش عليكم، الدنيا داتنا وتعرفوا مع الكبر والعيا وليت نستهزأ شوية ما نصومهمش. mais كي وليت نتبعها دايما تذكر بالصيام تاع الاثنين والخميس، وليت نتبعها كما يقولوا ان شاء الله ربي يكتب لها الاجر. هذا هو المحتوى اللي لازم نتبعوه، اللي اذا ما خرجتيش من la vidéo تاع الانسانة هذه ب message صغير، برسالة صغيرة تاع تفيقك الحاجة، يا لو كان عفسه صغيرة، انا نقول لك حبيبتي ما تتبعيش، ما انا وما تتبعينيش. من ذاك نشوف الروتين تاعي ما عنده حتى معنى، نقول لك حبيبتي ما تتبعينيش والله العظيم. لو كان نبقاو نتبعوا في الروتينات ما نسلكوش. المهم والله عجبتني قناتها، وانا الحمد لله كما يقولوا الانسان يقرا القران ويصلي، mais كلامها يحفز يا البنات. والله نصيحة من اخت الصغير عليكم ولا كبير عليكم، اخدموا خياتي شوية لدنيتكم وشوية لاخرتكم، ما تخلوش الدنيا هذه تجري. شوفوا هي راهي تجري وحنا رانا نجرو والله العظيم. المهم كيما شفتوا البنات بديت معكم الروتين مع صباح ربي، كان عندي شوية تاع القضيان ما كنتش ستفتو في الليل، خليته هكذاك فوق الطابله. والله يا البنات على بالي بلي راني نطول عليكم، mais الله غالب والله ما راني نتلايم للدار، اقسم بالله. من ذاك تعرفوا داري نخليها مرمده، ندخل عيانه ومن بعد نوض غدوه من ذاك نزيد نخرج، الله المستعان. الحمد لله على كل حال، هذا هو مع الخدمة مع بزاف حاجات. المهم خياتي هنا كنت راح نروح عند صديقتي، كنت شريت لها هديه بدون مناسبة، كما يقولوا صرا geste صغير بيناتنا، دخلت عليها بهديه فرحتها بزاف بزاف. والله ما راحت لي كما يقولوا، ما شاركتش معاكم الهدية وكامل، ما انتبهتش باش نصور، ما نكذبش عليكم. هنا خليتكم تسمعوا شوية صوت البحر. واش نحكي لكم يا البنات، انا انسانه تعشق الهدوء، سواء في غابه سواء في البحر، وليت ما نحبش الاماكن العامة بالبزاف. على بالكم هاد البلاصة دات لي عقلي في دلس، والله يا البنات ريحت نفسيا. هنا كنت رحت مع الزوج تاعي ريتاج كانت تقرا، من مور ما ريحت مع صاحبتي، كانوا عندي شوية حوايج ديتهم لها. المهم affaire خدمة، رحت البحر ريحت شوية مخي. على بالكم قاعدة كيما هذه يا البنات تسوى الدنيا وما فيها، والله العظيم غير راسك وراسو تحسوا شوية ديك الرومانسية مع ديك زقزقه العصافير وشوية الموجات يضربوا. واش نحكي لكم، سبحان الخالق، تبقاي توحدي في ربي سبحانه. المهم والله ريحنا، شوفوا ساعة ما كناش دايرين لها كامل حساب هاد الساعة، mais كي تجيكم هكذا خرجه خفيفة وتجيكم قاعدة سيو تبروفيتو فيها، تنحوا شوية على خاطركم كيف كيف. المهم البنات هذا هو، والله حبيت نشارك معكم بعض المقتطفات اللي صورتهم، جمعتهم كامل تاع يومين وحطيتهم لكم هكذا باش نقول لكم ما تتقلقوش خياتي عليا. والله يا البنات على بالكم موسم الاعراس واللبسه والكريات وكامل ما رانيش نريح والله العظيم. نهار اللي نريح فيه نسيي نبروفيتي نخدم فيه الشغل، على جال كي نغيب يومين 3 ايام. واش نحكي لكم، لما عني تلايمو تعرفوا surtout salle de bain، واش نحكي لكم تدواش ومن بعد تنقية ما تنقيش في هذيك البلاصة، يعني في دقيقة هذيك تتربى شوية، يترباو شوية الاوساخ. المهم خياتي ان شاء الله يكون عجبكم هذا la vidéo خفيف ظريف. نكمل معكم، نزيد نكمل معكم la vidéo تاع غدوه من داك. زدنا خرجنا باش تشوفوا يا البنات بلي مانيش لاحقة على بالكم الخدمة تاع الكراء ولا هاد الحاجات تحب جديد، معناتها لازم دايما تنوعي وتشري حاجة جديدة، وتشري حاجات اللي يطلبوهم العرايس، ولا اللبسه ولا les accessoires ولا هاد les pochettes كيما راكم تشوفوا يا البنات. موديل ينسيك في موديل، بسم الله ما شاء الله، mais حتى سومتهم غالية غالية. واش نحكي لكم هنا كيما راكم تشوفوا صورت لكم بعض المقتطفات. هنا البنات في بازار حمزة، حبيت نديكم تشوفوا السلعة معانا. شوفوا يا البنات شحال شابين، يعني كل موديل ينسيكم في اخوه، باش تشوفوا بلي الخدمة هذه لازم توقفي عليها ولازم تنوعي ولازم كل مرة تجيبي جديد، ما تبقيش تخدمي بحاجة. وانا عندي صاحبتي اللي نخدم معاها عندها ادمان تاع هاد les accessoires والحاجة جديدة، تحب بزاف هاد العفايس، معناتها المحل اللي تدخل ليه تشري منه. واش نحكي لكم، المهم هنا تونسنا كيف كيف، وقضينا واش قضينا، وخيرنا واش خيرنا، وشفنا واش يحتاجوا كامل العرايس، سواء تاع يعني تاع المشطه ولا تاع الكريه ولا اي عفسه اللي كانت خاصة في المحل كنا جبناها. شوفوا يا البنات هاد les ras de cou شحال خرجوا شابين mais غاليين، معناتها واش نحكي لكم 3 ملايين 4 ملايين زوج، يعني كل وحده وسومتها. هذا هو البنات، كملت معكم la vidéo خفيف ظريف، ما طولتش عليكم باش ما تتقلقوش برك عليا. باذن الله الاسبوع القادم normalement نكون libre، اذا ما جاونيش عفسات جدد، يعني ما جاتنيش خدمة هذا الاسبوع نكمل خدمتي ونلتها معكم، سواء بالوصفات ولا بالروتينات ولا بالهمسات، نتونسوا مع بعضياتنا. نتمنى البنات تدخلوا عند قناة ام هيثم في الريف، اكتبوا قناتها في اليوتيوب تخرج لكم. شوفوا البنات ما نعرفها ما تعرفني، عرفتها على واحد الصديقة، شفت la vidéo تاعها طلع لي، دخلت نشوف برك، يعني نشوف هاد الانسانة اللي يحبوها بزاف الناس واش تحط، عجبتني بالبزاف ما نكذبش عليكم. انا كرهت هذوك تاع سيقي وديري ونوضي وشربي وغسلي، رانا كامل فيهم نفس الروتين نفس العفايس، mais واحد اللي مدلك كلمات من قلبه يلحقوا لقلبك وتنوضي تمشي على هذوك الخطوات، يعني حاجة كبيرة. تعرفي بلي هاد الانسانة صح عندها كما يقولوا عندها صدى وعندها عندها محتوى بسم الله ما شاء الله. المهم هنا كما راكم تشوفوا كنا تعشينا، ما دخلناش حتى الليل، زدنا تعشينا كملناها عشاء برا ودخلنا. والله يبقاو غير الذكريات يا البنات، مليحة الصداقة ومليحه الملمه، ربي ان شاء الله يدوم لمتنا ومحبتنا. قولوا خياتي امين.